وتصدق يا أخي. الصدقة بعضنا يفهم الصدقة خطأ، يحسبنا نقول ادفع 1,000,000. إذا كنت من رجال الأعمال وعندك خير الله يقويك ادفع 100,000,000. لكن إن كنت لا تستطيع، من لا يقدر منا يمسك له كاس مثل ذا، افتح بزبوز الموية وحط لك موية مثل هذه وحطها في الحوش وخلي الطيور تشرب منها، والله إنها صدقة. والله خذ لك رز ملا كفك وانفره جنب الباب أو في مكان حتى لا يهان وتأكل هذه الطيور، هذه صدقة. ريال اشتر علبة منديل وحطها في المسجد، اشتر كرتون ما ب12 ريال او اقل وحطها بعد صلاة الجمعة للمصلين يشربون منه. وافضل الصدقة السقيا. وش من اللي ما يقدر يتصدق؟ بعضنا اذا سمع الصدقة يروح باله الراجحي وما ادري مين. لا يا اخي، تصدق انت تصدق.